كل شركة بيكون عندها كذا سيريز أو سلسلة، وسلسلة السي من ريلمي هي السلسلة كده اللي زي ما بسميها بتاعت على قد لحافك مد رجليك. بمعنى أنا عايز أدفع 2000 جنيه اخد بيها معالج كده يعمل لي الحاجات الأساسية، شوية سوشيال ميديا، يعني لو في ألعاب هتكون على أقل حاجة في العالم اخد بيها الصورة، تمشي الدنيا، حاجات بسيطة. لكن ريلمي المرة دي قررت انها تاخد سلسلة السي دي وتاخد الفئة السعرية دي كلها لمنطقة تانية مختلفة خالص من خلال الريلمي سي 3. وفي الاول كده خلينا اكلمكم عن السعر، لان ده الحجر اللي هيتبني عليه كل حاجة جاية. هنا الموبايل المفروض انه الكلام الرسمي اللي وصلني لحد دلوقتي انه هينزل في الفئة السعرية بتاعت من 2000 ل 2500 جنيه. بس توقعي انا الشخصي ان الموبايل ده هيعمل في حدود 2200 جنيه، ممكن 2300 جنيه. وبعد بقى ما ينزل التجار ويبدأ عملية حرق السعر شوية، اعتقد ان هو في وقت سريع ممكن سعره مثلا يوصل ل 2000 جنيه، ودي الفئة السعرية اللي احنا بنتكلم فيها دلوقتي. ودلوقتي تعالى احكي لكم شوية عن الموبايل ده علشان تعرفوا النقط اللي مخلياه جامد زي ما انا بقول. وكالعادة خلونا نبدأ مع التصميم. مبدئيا كده الموبايل هنا مصنوع من البولي كربونات او من البلاستيك، والموبايل فيه الحركة اللي هي في ناس ما بتحبهاش وفي ناس بتحبها، وانا من النوع التاني اللي بيحب الحركة المستفزة دي. طيب الموبايل هنا زي ما قلت مصنوع من البولي كربونات. اما بقى تصميم الموبايل فهنا هم مسمينه اشراقة شمس. ليه بقى؟ لان من عند الكاميرا كده بيبدأ يخرج اشعة نور كتير قوي من الكاميرا لكل الاتجاهات في الموبايل، فهي حاجة شوية شبه أشعة الشمس. واللي هيركز شوية هيعرف ان التصميم هنا قريب قوي من النوفا 5 تي. وهنا طبعا في بروز للكاميرا، بس هنا علبة الموبايل ما بيجيش فيها كفر حماية للموبايل وما بيجيش فيها سماعة. حتة السماعة او الهاند فري قشطة، يعني معظم الشركات اللي بتقدم قيمة مقابل سعر ما بتنزلش سماعة، ودي بقت نقطة مقبولة بالنسبة لي شوية طالما انت بتدي قيمة مقابل سعر عالية في الموبايل نفسه. لكن حتة الكفر دي الناس اللي هتشتري الموبايل في الاول هتعاني شويتين ثلاثة، لانها تبدأ او هتحاول تلاقي له اي كفر بتاع موبايل تاني تركبه عليه لحد ما كفرات الموبايل تبدأ تنتشر في السوق. تعالوا بقى نروح لوش الموبايل ونتكلم عن الشاشة. شاشة الموبايل هنا بتستحوذ على مساحة 89.8 من الواجهة الأمامية للموبايل، ودي نسبة مميزة جدا مقارنة مع باقي الموبايلات اللي موجودة في الفئة السعرية اللي هينزل فيها الموبايل. وحجم الشاشة هنا 6.5 انش، وده حجم مناسب جدا للناس اللي بتحب تشوف محتوى على شاشة كبيرة نوعا ما، او الناس اللي بتحب تلعب على شاشات كبيرة. هنا دقة الشاشة اتش دي بلس بس مش فول اتش دي بلس، ودي حاجة مقبولة جدا لان كل الفئة السعرية اللي نازل فيها الموبايل كده، فما فيش استثناء للموبايل هنا او هو مش اقل من حد. وطبعا الشاشة هنا بتيجي من نوع ال سي دي، وكل حاجة فيها مظبوطة بالنسبة لي سواء الالوان او حتى السطوع بتاع الشمس. ويمكن النقطة الاهم اللي دايما شركة ريلمي بتهتم بيها ان هنا الشاشة عليها طبقة حماية جوريلا جلاس 3، ودي نقطة كويسة برضو في الفئة السعرية اللي نازل فيها الموبايل. اما دلوقتي فتعالى اكلمكم في النقطة اللي هتحول سلسلة السي من سلسلة كده هادية وقاعدة على جنب لسلسلة عندها عضلات وداخلة تفردها على السوق كله. وهنا بالتأكيد انا جاي اكلمكم عن الاداء. هنا الموبايل بيجي بمعالج هيليو جي 70 من شركة ميديا تك. المعالجات عامة اللي بتكون موجودة في الفئة السعرية ديت هي بتكون معالجات اللي هي سلسلة ال400 من شركة سناب دراجون. أما المعالج الجي 70 اللي موجود هنا فهو أقوى. طيب أقوى لأنهي درجة؟ عارفين انتوا الشله اللي بتنافس بعض بقالها كام سنه بتاعت سناب دراجون 660 وسناب دراجون 665 ومعاهم الهيليو بي 70 من ميديا تك ومعاهم الكيرن 710 اللي هي الشله الكبيره اللي احنا حافظينها دي. الشله دي بقى هتديك نقط على انتوتو بنش مارك اقل من الجي 70 اللي موجود هنا في حدود من 10000 ل 25000 نقطة. يعني باختصار كده علشان محدش يتوه مني، المعالج اللي موجود في الموبايل الموجود في ايدي ده هينافس فئة سعرية بتبدأ من 2500 جنيه لحد 5000 جنيه. الفئة السعرية دي اللي هي نزل فيها المعالجات اللي انا كنت بتكلم عنها. فهنا حاليا الموبايل اللي موجود في ايدي وقت نزول الفيديو ده هو يعتبر طفرة في الاداء في الفئة السعرية بتاعت 2000 جنيه، وطبعا ده بينعكس في الاخر على الاداء وكمان على الالعاب. يعني في الفئة السعرية دي انت كنت بتقول يا رب العب ببجي موبايل،
لكن دلوقتي انت هنا بتلعب ببجي موبايل وانت قلبك جامد لدرجه ان انت هتلعب على اتش دي في الجرافيك واتش دي في الفريم ريت، ودي نقطه العظمه في الموبايل ده. والموبايل هنا بيجي ب 3 جيجا بايت رام مع 64 جيجا بايت ذاكره داخليه، وفي الفئه السعريه دي ما بنشوفش كتير 64 جيجا بايت ذاكره داخليه. والموبايل هنا بيدعم تركيب شريحتين مع امكانيه تركيب كارت ذاكره خارجي منفصل. وهنا الشركه قررت انها تكمل جميلها وكمان نزلت لك اندرويد 10 في الموبايل هنا، ودي نقطه في شركات كتير وفي فئات سعريه اغلى من كده بكتير لسه ما عملتهاش، فدي نقطه كويسه. الموبايل هتطلعه من علبته اندرويد 10 على طول. كمان هنا عندك واجهه مستخدم جديده، واجهه مستخدم ريلمي يو اي، يعني الكلر او اس بتاعت اوبو بقت منفصله عن الريلمي يو اي اللي موجوده هنا. هي مش منفصله قوي، يعني ستيل الاتنين فيهم روح كبيره او من بعض، بس فكره الانفصال نفسها مريحه، انه ريلمي بقت بتقول ان انا خلاص كيان منفصل، دي حاجه كويسه. ودلوقتي تعالوا نروح للنقطه اللي بتهم ناس كتير جدا، وهي نقطه الكاميرات. هنا الكاميرا الاساسيه بتيجي ب 12 ميجا بكسل، وعندك كاميرا 2 ميجا بكسل عشان تصوير الاجسام القريبه من جسم الكاميرا، وكاميرا ثالثه 2 ميجا بكسل برضه علشان تساعد الكاميرا الاساسيه على العزل. وفي الفئه السعريه دي دايما انا كنت بقول ان انت بس يا دوب تاخد صوره كده تخلي عينك اللي هو مش زعلانه ان هي شايفاها. لكن مؤخرا بدأنا نشوف شركات بتبدأ او بتحاول تقدم حاجات كويسه في الفئه السعريه دي، وهنا الموبايل ما طلعش بره القاعده دي وبيحاول يقدم حاجه كويسه هنا. هنا الديناميك رينج ممتاز، او التوازن بين الاماكن الغامقه في الصور والاماكن الفاتحه، يعني مثلا لا الشمس تلسع منك قوي ولا اماكن الشادو تلاقيها ضلمه خالص. وهنا الموبايل في النقطه دي ممتاز، بيقدم اداء يمكن بينافس موبايلات اعلى منه بشويتين 3 حلوين. كمان هنا الالوان مشبعه جدا، ولو انت مش حابب فكره الالوان المشبعه ممكن تقفل وضع كروما بوست ووقتها ترجع للالوان الطبيعيه جدا، بس انا نفسي حبيت فكره الالوان المشبعه اللي موجوده هنا. يمكن الحاجه الوحيده اللي فقيره هنا شويه هي نقطه التفاصيل، وانت عامه مش هتحتاج التفاصيل الا لو هتتفرج على الصور دي على شاشه كبيره او هتطبعها مثلا، لكن طول ما انت استخدامك للصوره هنا عشان تشوفها على الموبايل او تنزلها على السوشيال ميديا فالدنيا هتكون معاك تمام. وفي الاضاءه المنخفضه انا مش مستني كتير من الموبايل هنا ولا من اي موبايل تاني الحقيقه في الفئه السعريه دي، يعني بتاخد صور متواضعه في الفئه السعريه دي وده حاجه بتكون متوقعه جدا. لكن الحاجه اللي ما عجبتنيش ان هنا ما فيش نايت مود او وضع ليلي في التصوير في الاضاءه المنخفضه، مش عارف ده ليه. ممكن يكون مثلا عشان اليو اي او واجهه المستخدم لسه جديده، ممكن ينزل تحديث يجي مثلا بوضع ليلي، ما عنديش فكره الحقيقه، لكن مش موجود وضع ليلي هنا. كمان الموبايل هنا بيصور فيديوهات بدقه 1080 او فول اتش دي، ودي نقطه كويسه. وعندك تصوير سلو موشن او تصوير بطيء على قده شويتين 3 بس، يعني حاجه موجوده لو حد حب يستخدمها. وبالنسبه للكاميرا الاماميه اللي بتيجي ب 5 ميجا بكسل، فالكاميرا كويسه على مستوى السكين تون او لون البشره اللي بتاخده منها. كمان معادلة الأماكن الفاتحة قوي في المشاهد اللي بتكون وراك مع جسم الشخص نفسه اللي بيتصور بتكون مميزة إلى حد كبير. طبعا ما تتقارنش مع الموبايلات اللي أغلى منها بشويتين 3، بس بالنسبة للفئة السعرية اللي نازلة فيها تعتبر مقبولة جدا. وبالنسبة للتفاصيل فزي الكاميرا الأمامية ما تحاولش تعمل زوم على وشك، يعني كفاية إن الصورة تكون حلوة كده بس من بعيد. لما كنت بكلمكم عن المعالج من شوية فكان لازم تفهم ان موبايل زي ده ومعالج زي ده في الفئة السعرية دي هو كده بيستهدف الجيمرز او الناس اللي بتحب تلعب. طالما قلت كلمة جيمرز فاحنا بقى محتاجين بطارية محترمة. هنا بقى انت عندك البطارية 5000 ملي امبير، حاجة كده فوق المحترم بشويتين 3. فعليا الموبايل هنا حتى لو هتلعب عليه بشكل كبير هيقضي معاك اليوم لاخره، ولو انت حد من اللي استخدامه خفيف فهنا ممكن يكمل معاك يوم ونص ويمكن اكتر كمان شويه. وهنا الموبايل بيجي بمايكرو يو اس بي، مفيش تايب سي ومفيش شحن سريع، وفي الفئه السعريه دي مش مستني شحن سريع، بس كنت طمعان شويه في تايب سي رغم ان نادر قوي لما بيحصل هنا. بس يعني حلم من احلامي الشخصيه ان انا اشوف فكره التايب سي دي في كل الموبايلات في العالم ايا كان سعرها، بس يعني واضح ان لسه قدامنا شويتين 3 عما الحلم ده يتحقق. وموجود هنا بصمه خلفيه وشغاله بشكل كويس جدا سواء في دقتها او في السرعه. باقي بقى النقط المساعده زي السبيكر، صوت سماعه المكالمات، الجي بي اس، الشبكه، كل ده تمام من تجربتي ما قابلتش معاه اي مشاكل. طيب الخلاصه بقى او الزتونه في الموبايل ده، انا بشوف انه كل فئه سعريه بتكون ماشيه على خط كده مستقيم، وبعدين بيجي موبايل فجاه بيعمل طفره في الخط ده. انا شايف ان الموبايل ده من نوعيه الموبايلات اللي جاي يعمل طفره في الفئه السعريه بتاعه ال 2000 جنيه. والخلاصه بقى بشكل اكبر عشان ما اطولش عليك، الموبايل ده لو زي ما توقعت طلع صح ونزل في الفئه السعريه اللي هو 2000 جنيه او ازيد حاجه بسيطه،
فوقتها ما تجيش تسالني ولا تسال غيري انزل اشتري ايه في الوقت ده في الفئه السعريه بتاعه ال 2000 جنيه. انزل اشتري ده وتوكل على الله على طول، ما تسالش يعني لحد ما يجي طبعا موبايلات بنفس القوه كده تبدا تنافس في الاخ ده، فوقتها نبدا نقول لك بقى مين الاحسن في ايه وتشتري مين. لكن حاليا بالخلطه اللي موجوده هنا فالموبايل ده قدم كتير يخليني اقول ان هو الموبايل حاليا اللي يستحق ان انت تشتريه في الفئه السعريه بتاعه 2000 جنيه. وبس دي كانت كل حاجه في الفيديو ده، بس طبعا كالعاده يعني لسه في اكتر بكتير جدا في الفيديوهات الجايه، فممكن تشترك في القناه وممكن تضغط على علامه الجرس اللي جنبها وتعمل الكل حتى لو انت مشترك قبل كده. ممكن تتابعنا على فيسبوك بقى والانستجرام وكل الحاجات اللي انت عايزها، كل اللينكات دي موجوده تحت في الديسكريبشن. وبس كالعاده انا احمد مدحت، استنوني الفيديو الجاي.